ما احكي لكم على اللذاذة مع صوص يمي بشهي كتير كتير طيبة، كتير لمناسباتكم لجمعاتكم راح تنبسطوا فيها والكل راح يسأل عنها. طبعا لازم تجربوا الوصفة، بتشهي. يسعد لي مساكم يا احلى متابعين. اليوم راح نسوي وصفات بتشهي، خليكم معايا وراح تشوفوا ألذ وصفات. اول حاجه راح نعجن عجينه المنتو عشان ترتاح، راح نعجنها سوا وخليها ترتاح ونقطع الخضار ونبدا نسوي الحشوات ونسوي سلطه الشاورما وسلطه البنجر مع الجرجير. تقريبا عندي كوبين طحين، راح يكون اليوم العجن باليد. عندي هنا ملح يعني اقل من معلقه صغيره او تقريبا معلقه صغيره، وميه. اول حاجه راح نخلط المكونات، بعدين ننزل الميه ونعجن. عجينة المنتو ما بدها غير بس ميه وملح وطحين. طبعا العجينة لازم تكون قاسية كمان، هاي معلومة مهمة، ما تكتروا مية، شوي شوي لازم تكون عندي العجينة قاسية. شايفين كيف العجينة؟ زي ما حكيت لكم ضروري تكون قاسية. رح اترك العجينة شوية بتفكك عندي الجلوتين وارجع اعجنها، بعدين كمان اخليها ترتاح واقطعها، بصير عندي كده ناعمة وملسة بعد ما يتفكك الجلوتين. اول حاجة حبدأ اقطع الخضار. طبعا عندي اول حاجة البطاطس بديها اعواد، فراح نقطعها اعواد زي ما انتم شايفين. شايفين قطعت البطاطا اعواد، راح اقطع البصل والكوسة والفلفل وارجع لكم. راح اسوي معاكم حشوة المنتو. عندي طبعا لحم مفروم ويكون فيه دهن كتير. عندي البصل قد اللحم في المنتو، ضروري يكون كتير، وألذ كمان لما يكون كتير. عندي هنا الكوسة كمان طيبة لما تكون كتيرة، بس صراحة حاسة انها شوي كتيرة، بس مو مشكلة راح احطها صرت مقطعاها. طيب هنا عندي طبعا البهارات، فلفل اسود وملح، اختياري، يمكن تضيفوا كمون اذا انتم حابين. كتر فلفل اسود راح ارجع اطحن بس عشان التصوير يا جماعة. وكده راح نخلط المكونات. راح اخلط المكونات. طبعا الخضار لما تفركوه مع اللحم حتنزل ميته، حيصير اقل من كده، يعني حتى لما يستوي مع اللحم انتوا بتحسوا انه كتير، بس راح يصير اقل من كده. مو كتير ولا حاجة على فكرة، يعني مكونات متناسبة مع بعض. شوفوا كيف متناسبة مع بعض. شايفين الحشوة؟ عاد لو تذوقوا هالحشوة في المنتو بتشهي يا جماعة، بتشهي. نشوف هنا العجينة، شوفوا قلت لكم انا اخليها ترتاح وبعدين نعجنها. شوفوا لما ترتاح وتعجنوها كيف بتصير طرية وملسة معاكم. شوفوا شايفين كيف؟ لانه الجلوتين بيتفكك فبتصير طرية. راح اقطعها، راح نبدأ نقطعها تقطيع زي ما راح اقطعها وارجع لكم.
راح ابدأ اقطع العجينة. هبدأ هنا افرد العجينة عشان ترتاح معايا بسرعة. راح افردها شوي شوية زي كده واخليها على جنب كده بترتاح معايا بسرعة. بعد هيك بصير افردها بسرعة، بتفرد لانه بتكون ارتاحت. راح نفرد كل الكمية. طبعا للتشكيل حنشكل بطريقتين، يا اما بالطريقة التقليدية او بقالب السمبوسة، عشان يكون للي ما بيعرفوا يعني ما بيعرفوا يشكلوا. طبعا طريقة جدا سهلة. عندكم هذا القالب، العجينة ضروري تفردوها كتير رقيقة. راح احط الحشوة بهالشكل، وما تخافوا اللحم ني عادي بيستوي على البخار. وكده راح نطبقها عادي الطريقة التقليدية اللي بنشكل فيها السمبوسة. للي ما بيعرفوا يعملوا قفلة المنتو، حوريكم كمان قفلة المنتو. وكده وبعدين راح نطبخها بهذا الشكل، يعني راح نحطها بالجهاز هيك بهذا الشكل. وهيك سهل على اللي ما بيعرفوا يشكلوها. وتعالوا نسوي الشكل الثاني اللي هو الشكل الأساسي. بعد ما فردت العجينة، إذا أنتوا حابين يعني إنه يكون شكلها مرتب، ممكن نقطعها كده عشان تعطيني شكل مدور. وزي ما حكينا لازم تكون كتير رقيقة هيك. بعدين راح أحط الحشوة. شايفين؟ شوفوا طريقة التشكيل، شوفوا لي طريقة التشكيل كده. بعدين حناخد العجينة كده، بعدين حناخد يمين شمال يمين شمال يمين شمال، وهيك شكلنا العجينة. كمان واحدة عشان تحفظوا الطريقة. أول حاجة هيك، وبنمسك الطرفين هدول هيك. بعدين بناخد شمال يمين شمال يمين شمال يمين. شايفين ما أحلاها؟ عندي هنا جهاز الطبخ بالبخار، ومعروف لو مش متوفر عندكم قدر المنتو معروف وموجود في كل محلات الأواني المنزلية. طبعا دهنت هنا، دهنت ممكن تدهنوا سمن، أنا صراحة دهنت زيت زيتون أو زيت عادي، زيت الطبخ. راح أدهن كمان هنا فوق عشان ما ينشف. طبعا هو كذا طبقة مش طبقة واحدة. وهنا حملي هاي الطبقة كمان وأحطها فوق وفي غطاية، وبعدين راح أخليه يستوي من ربع ساعة لنص ساعة حسب. ما شاء الله تبارك الله. 3 أكواب طحين. شوفوا عملولي 3 طبقات. هنا أسوي سلطة الشاورما. راح نقلب دجاج بشوية زيت زيتون. طبعا من أول أنا سخنت الطاوة عشان يكون عندي سخن. راح نقلب الدجاج على نار عالية. راح أضيف الدجاج بهارات. عندي بهارات معناها دجاج وتوم بودرة وزنجبيل بودرة. ممكن تحطوا توم وزنجبيل بودرة اختياري. عندي هنا ملح، وعندي فلفل أسود. راح أضيف كمان عصير ليمون. أضيف معلقة زبادي كمان. وراح نقلب المكونات سوا لحد ما يستوي عندي الدجاج ويتحمر.
استوى عندي الدجاج راح اضيف له فلفل اخضر وفلفل زينة، راح اتركه شوية يتحمر. هسوي هنا تغميسة للمنتو، عندي بصل مع شوية زيت زيتون، راح اخليه يدبل شوية. بعد ما دبل البصل راح اضيف طماطم، راح اضيف ملح، وفلفل اسود، وراح اضيف شوية كمون كمان، وراح نتركهم يتسبكوا. التغميسة اللي سويتها شايفين كيف تسبكت، صارت جاهزة. وكده الشاورما عندي صارت جاهزة، ضروري تتحمر بهذا الشكل. شوفوا طبعا انا فتحاه، هو المفروض مسكر من هنا، انا فتحته. شوفوا ما شاء الله. الطبقة الاولى كانت تحت، كل ما احط طبقة ارفع اللي قبلها فوق عشان تكون استوت اكتر. خلاص طبعا ترشوه مية علشان ما ينشف، بس انا عشان على البخار عندي كتير ما شاء الله ما احتاج ارشه مية، بس راح ارش عليه رشة فلفل اسود اذا انتو حابين. سلطة الشاورما عندي هنا خس مقطع، راح اضيف عليها الدجاج اللي طبخناه على النار، بعدين راح اضيف عندي بصل هنا فركته بالسماق، راح اوزعه كده كمان، راح اضيف هنا اعواد البطاطس اللي قطعناها طبعا قليتها، وكمان حضيف خبز مقلي. وبالنهاية عندي هنا صوص طحينية سويته، طبعا سويناه كتير من قبل مع بعض، وكده راح نحطه على سلطة الشاورما. الطبق هذا كتير كتير طيب، لازم تجربوه، وأحلى سلطة شاورما لعيونكم. شوفوا لي مقطعها. لسلطة الجرجير عندي جرجير غسلته حطيته بالصحن بهالشكل، حطيت عليه بنجر سلقته طبعا وخليته يبرد وقطعته، ورمانة بهالشكل. حنرش عليه ملح والصوص عندي اللي هو دبس رمان وليمون وخل وزيت زيتون. طبعا سلطة صحية، أنا أعشق هذه السلطات، كتير طيبة. شوفوا لي ما شاء الله حبات المنتو، طبعا ساخنة. شو يا جماعة، مش قادرة صراحة أصوره، أنا بغرف. وما شاء الله تبارك الرحمن، شوفوا لي المنتو يا جماعة، الشكل لحاله حكاية، ما أحكي لكم على اللذاذة مع صوص يمي بشهي. وأطيب منتو ممكن تاكلوه مع التغميسة يا جماعة، يمي.
طبعا اللحم شوفوا كيف مستوي، بيشهي بيشهي. الوصفة هذه ما احكي لكم على لذاذتها يا جماعة، بتشهي كتير كتير طيبة، كتير لمناسباتكم لجمعاتكم راح تنبسطوا فيها والكل راح يسأل عنها. طبعا لازم تجربوا الوصفة، بتشهي. صلي على الرسول. اللهم صل على سيدنا محمد.